اخواني، اهلا بكم. اليوم ان شاء الله كما العاده غادي نطرقوا الموضوع ديال الديمارور. هذا الديمارور اللي كيكون بجميع الدراجات الناريه ديال الشينوا، وكاين بعض الاخوان اللي كيسكت ليه وكيمشي يبدل ديمارور، او كيتقال كيولي نوبه كيديماري نوبه ما كيديماريش، كتورك على البوطونه نوبه كيديماري وكيزير الباتري، كيولي الباتري بحال اللي خاوي. وكاين بعض الديمارور اللي كيمبقاش فيه كاع تنخنيخ، يعني ما كيبقاش يديماري وكتمشي تبدليه. بالنسبه للديمارور هذا اخواني كيتصلح الا في حاله وحده اللي ما كيتصلحش، لا مشاري لاندوي. اما في حاله لا تسكت يمكن يكون الغبره ديال العيار حبست لي الماس، يمكن يكون وسع من هاد الباكا هنا اللي كيدخل فيها لاندوي وساعت ولا نشفات حتى هي كتقدر تكوانسي، او هاد البواطه هذه اللي فيها البينيوات ديال الديمارور تكون نشفت من لاكريس او الشاربونات ماتوا. هادشي كاع كيتصلح. ما كيتصلحش في حاله وحده الا مشاري لاندوي. حتى لقيتي شي لاندوي اخر في شي ديمارور مهرس شنو يمكن لك تصلحيه بلاندوي ديال الديمارور اخر. المهم ان شاء الله غادي نفتحوه حنا ونشوفوا المشكل اللي فيه شنو هو. المهم هو راه مازال كيدور، واخا كيدور ثقيل، كيدور واحد الصوت بحال اللي ناشف من لاكريس، ناشف داكشي ولا كيدور ناشف. تاكدوا منه واش مازال خدام ولا ماشي ما خدامش. المهم الكحل هو الموه والحمار هو البليس. غنجيبوا هاد الموه نحطوه على الماس هنا على الديمارور ونتاكدوا منه واش خدام ولا لا. ما خدامش. الديمارور ملي كيبان لك كيدور بهاد او كيدير هاد الصوت 90% غيكون عنده ديفو غير بسيط. المهم غنفتحوه ونشوفوا المشكل شنو هو. كاين بعض الاخوان اللي كيتزرف كيكون الديمارور ديالو مازال جديد ودوريجين ديال الموطور وكيمشي يغيرو ويركب واحد اخر جديد. وكاين حتى بعض المعلمين واخا كيحيد هذا ما كيعرفش واش يتصلح ولا لا وكيلوحو. اخواني الديمارور ترى الاكثريه ديالهم كيكون الديفو غير بسيط. اخواني هذا المشكل عنده غير الشاربونات. الا لاحظتوا الشاربونه بقات كتكل حتى لحقات الخيط، نفس الطريقه هذه مبقاش فيها كاع. يعني هاد الشاربونه هادو مشاو، كان ولا كيطحن غير عارف الخاوي. اللاندوي ديالو راه كيبان باقي مزيان، ولو هاد الكحال ديال الشاربونات هذا غادي نعاود نصلحوه. هذا غير الشاربونات اللي ماشي ليه، اما اللاندوي باقي مزيان. المهم هاد الشاربونات هادو اخواني راه كيتباعوا ولو ما يكونوش ديالو بحال ديال الليمون، راه كيخدموا ليه، يكون غير في نفس هاد المساحه هذه هنا، وكيجيو تركبهم في هاد البلايص هادو. وحتى الا كانوا زايدين كتحاول تفينيهم بشكاع الحرش ولا بشي حاجه. المهم الطريقه ديال الاصلاح ديالو سهله. وبالنسبه لهاد الغبره الكحل اللي كتبان لكم هذه ديال العيار وديال هاد الشاربونات هادو كلها كطيح هنا وتا هي كتزيد دير مشاكل. وكيبان لكم الديمارور في القاع ديالو راه ناشف، ما فيه لا لاكريس لا والو، خاص ضروري يكون شويه لاكريس تما باش يكون مدور رطب. وهاد البواطه هذه راه حتى كدير مشاكل. حنا غادي نحلو كامل ونصلحوه من الاول حتى الاخر. المهم غنحيدو هاد الشاربونات هادو. داكشي حالو ساهل، غير تركز عليه شوي.
غير عاد نرجعو ليكم. اخواني بعد ما حلينا هو كنبقى ندير شويه. دابا غادي نفتحو هاد البلاصه هادي، كيبان لي هنا باقي نقي وباقي جديد كاع، كان كيدخل ليه الماء، داخل ليه الماء من هاد البلاصه هادي. هما الشي كاع غنيتويو. دابا غادي ناخدو هاد لاندوي غنيتويو ونيتوي الديمارور كامل ونعاود نمونطيوه. طريق عفرش هادشي كاع خاصو يدير ليه لاكريس. هادشي بلا معاه. نجيو لهاد الشريطات هادو ديال اللاندوي ونسرحوهم باش ما يلاقيوش الماس ونغسلوه. خوين دابا بعد ما غسلناه ونيتويناه غنبداو في المونتاج. غنجيو لهاد الباكي هادي غنديرها شويه ديال لاكريس وهاد البينيو هذا تاكد منو راه مكاينش فيه الجو. هاد النقش هذا هو اللي كيدخل فيه هاد الراس ديال اللاندو هنا بهاد الطريقه هذه. المهم غادي نجيبو ليه هاد الراس ديالو ونديرو ليه تا شويه ديال لاكريس هنا في الراس. حاول ما ديروش لاكريس هنا باش ما يوصلش هاد البلاصه هادي. وتاكدوا من هاد اللاندوي هذا ما يكونوش هاد الشريطات عامرين وسخ ولا فيهم شي ولا ملاقين مع الخدمه ولا يكون موكول. ها هو طاح في البلاصه ديالو دابا مزيان. دابا الحل اللي غنديرو ليه حنا غنتفاداو هنا هاد البلاصه هنا لاكريس، غنديرو ليه شويه الزيت جديده باش ما يبقاش يعاود يطرى ليه هاد المشكل هذا بصفه نهائيه. وداك الصداع وداك الغوت ما يبقاش فيه. الزيت دير ليه جديده تكون ثقيله شويه. وغنهبطو بهاد الطريقه، يعني شوفوا البلاصه ديالو فين. ونديروا ليه الفيسات ديالو. حنا سالينا العمليه وكتبان ليا العمليه ناجحه 100%. هاد الزيت ملي تبغيو ديروه بحال بغيت دير ليه الزيت حتى لاكريس خدامه هو بحال بغيت دير الزيت يكون الجوان ديال هنا باقي مزيان باش ما يبقاش داك الزيت الثاني كيخرج ويدير لك مشكل اخر. ما تقويش ليه الزيت غير شويه يبقى يلعب في لاندو داكشي غيولي الصوت ديالو مزيان. في صغر ما تمشى.
نتمنى هاد الحلقه هادي تستافدوا منها، ولا عجبوه الفيديوهات ديالنا ما يبخلش علينا بالاعجاب، وان شاء الله راه مستمرين الفيديوهات مازال جايين جداد. حنا ما نبخلوش عليكم بالفيديوهات وانتم ما تبخلوش علينا بالاعجاب وش كومونتيرات زوينين. المهم ديمارو دابا راه ساهله، هاد الصوت كتسمعو دابا غير غيدور ما يبقاش تسمعيه. دابا غادي نجيو نتاكدوا منه واش خدم ولا لا. كنا غنجيبو هاد المواهنه والبليت. دابا الديمارور انت سلكتي ديمارور وشيدتي الصرف في جيب الديمارور. دابا خدم خويا. بالنسبه لي غيدير الزيت ما يقويش الزيت هنا ولا يدير لاكريس. المهم راه بجوج خدامين. ها هو الزيت ما تقويش، حيت كثر الزيت ثاني غيولي يخرج لك مع هاد الجناب هادي ويتقل الديمارور. المهم هاد الديمارور خدم وها انت تفكيتي من ديمارور وشيدتي الصرف في جيبك. نتمنى اخواني هاد المعلومات وهاد الفيديو ديالنا يعجبكم. المشكل كان في الشاربونات ب10 دراهم، مشيت حيد ديمارور 150 درهم وما غتلقاش بحال هذا في جديد. هذا دابا يعاود يخدم مزيان واحد المده طويله، رغم اننا درنا ليه الشاربونات غير بونوكازيو ديال ديمارور اخر. يعني دابا كنصوروا بالليل ما يمكنش لينا ناخذوا شاربونات دابا، حنا ما كناش متوقعين تكونوا خاصين شاربونات. المهم نتمنى اخواني هذا الفيديو هذا يعجبكم وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم، تحيه للجميع.